صن النفس واحملها على ما يزينها، تعش سالما والقول فيك جميل، ولا ترين الناس الا تجملا نبا بك دهر او جفاك خليل. وان ضاق رزق اليوم فاصبر الى غد عسى نكبات الدهر عنك تزول. يعز غني النفس ان قل ماله ويغنى غني المال وهو ذليل. ولا خير في ود امرئ متلون اذا الريح مالت مال حيث تميل جواد اذا استغنيت عن اخذ ماله وعند احتمال الفقر عنك بخيل فما اكثر الاخوان حين تعدهم ولكنهم في النائبات قليل